بما انه اليوم الجمعة ارواحو كيف كيف نديرو هاد الكسكس اللي بزاف بنين بالخضره، بزاف ساهل وكذلك يليق للجمعة ولكل المناسبات. بداية نبداو بالمقادير. عندنا قطع دجاج، عندنا بصلة كاملة، عندنا كذلك الخضر. الخضر نتوما واش تحبوا، عندي أنا هنا درت courgette، درت سنارية ودرت الجلبانة. donc نبداو أول حاجة بالمرقة ولا ب la sauce البيضة. عندنا زبدة، زيت، نقليو الدجاج تاعنا مليح حتى يدي هذيك la couleur. من بعد نزيدولو البصل، نزيدولو فلفل الكحل. علاه نحطو فلفل الكحل بعد البصل؟ باش ينحينا هذيك الريحة تاع البصل، مفهوم؟ خليهم يتقلاو مليح. من بعد راح نضيفو لهم، انا ضفت لهم فلفل حار. ومن بعد نمرقوهم ونخليهم يطيبوا على نار متوسطة، يعني حتى la sauce تاعكم تعقد لكم. وهنا في قصعة نجيبو كمية من الكسكس ولا النعمة اللي تكون خشينة، d'accord، تكون خشينة مش متوسطة. نديرو لها الماء. حنايا في عندنا يعني نشلوها، نحطو لها الماء، بعد نسيحو لها هذاك الماء. انا هنا ما درتش هكاك، درتها يعني شمختها بالماء فقط. شوفوا كيفاش لازم تشمخوها بالماء حتى تحسوها متشمخه مليح. تزيدوا لها الملح والزيت، تخليوها بجيه حتى تشرب هذاك الماء. من بعد راح تفوروا النعمة تاعكم زوج تفويرات، d'accord. نعمه واحدة تفوروها التفويره الاولى، من بعد تنحيوها وتزيدوا لها الماء، ومن بعد تحطوها تفور في التفويره الثانية. اذا بعد ما نفوروا التفويره الاولى نشمخو بها بالماء، نزيدو نحطوها تفور تفويره ثانية، نحطوها de côté. من بعد راح نجيبو الخضرة تاعنا، نملحوها، نديرو لها الفلفل الكحل، نديرو لها الثوم، هذه الخضرة. من بعد راح نفوروها. شوفوا معايا هاد النعمة او هاد الكسكس يفور، يفور الساع، الكسكس يفور وحده، d'accord. من بعد راح نفورو الخضرة وحدها، من بعد راح نفوروهم مع بعضها، مفهوم؟ هنايا الخضرة تاعنا كيما قلت لكم نديروها الملح، فلفل الكحل والثوم، نحطوها تفور. الحميصه اذا عندكم حمص يعني طيبينه تحطوه كي تنحيو النعمة تاعكم، تنحيو النعمة تحطوا الحمص وتشمخوها بالمرقه بلا صوص اللي درناها بيضة كيما راكم تشوفوا. هذا في نفس الوقت اللي قاعدة الخضرة تاعكم طيب. علاه الكسكس تاعكم راح يجيكم بنين، ورايح في نفس الوقت راح يطرى، واحسن من انكم تسقيوه برك مع الخضرات او في اخر التقديم تاعكم. هكا حطوا الحمص مع النعمة تاعكم، تخليوهم يتشربوا. في نفس الوقت كي طيب هذيك الخضرة تحطوها وتنحيو هذاك الدجاج تاعكم، تفرموه مليح باش اي مغرف تهزوها تكون فيها خضرة ودجاج. هكا تحبوا تستبدلوا الدجاج بال viande hachée ولا poulet haché كما حبيتو، هذيك ترجع لكم، ترجع لامكانياتكم وترجع كذلك للذوق تاعكم. هنا بعد ما نفوروها التفويره الاخرى، يعني تفوروا كلش مع بعضها، نقدموها وتاكلوها بشهيه طيبة ان شاء الله. ان شاء الله نكون فدتكم بهذه الوصفة، عطيتكم فكرة. نتلاقاو في فيديو اخر، الى اللقاء.